كريم وصوت العقل الهادئ. في صباح يوم الخميس كان كريم يجهز نفسه للذهاب إلى المدرسة، فتش في خزانته ثم فوق السرير ثم تحته، ولكن قميص مدرسته الرسمي اختفى. صرخ كريم بصوت عال: إنه أسوأ يوم في حياتي، لماذا اختفى قميصي؟ وبدون أن يفكر ركل الكرسي بقوة ثم ضرب الحائط بيده وجلس على الأرض باكيا يضرب فخذيه بيديه غاضبا. دخلت أمه بسرعة وقد بدت عليها الدهشة والخوف، ثم جلست قربه وضمته بلطف. قالت بهدوء: أنا شايفة أنك زعلان كتير، بس تعال نجرب سوا الشي اللي تعلمناه قبل كم يوم. تتذكر شو اسمه؟ كريم هز رأسه وقال وهو يشهق صوت العقل الهادئ. هزت الأم رأسها وقالت: بالضبط، تعال نسمعه. أغمض كريم عينيه وتنفس ببطء، ثم ردد بعد أمه: أنا غاضب، بس فيني أهدأ شوي شوي، كل شي ممكن نحله، أنا بقدر أتصرف بشكل أفضل. بعد دقائق هدأ كريم، وقبل أن ينهضا قال بهمس: بس عن جد كنت زعلان. ابتسمت الأم وقالت: وهذا الشي طبيعي، بس اللي بيخلينا كبار هو كيف نتحكم بالغضب، مو كيف بنصرخ. بعد يومين ضاعت مسطرة كريم الجديدة، بحث عنها في كل مكان ولم يجدها. بدأت علامات الغضب تظهر على وجهه وبدأ يضغط قبضته بقوة. دخلت أمه الغرفة لكنها لم تقل شيئا هذه المرة، فقط نظرت إليه وأشارت إلى قلبها. كريم تذكر ثم أغمض عينيه وقال: توقف، تنفس، فكر، تصرف. وبدلا من أن يصرخ أو يضرب قال لأمه: ممكن تساعديني نفتش عنها سوا؟ عانقته الأم وقالت: أنا فخورة بصوت العقل الهادئ اللي صار بداخلك. ومنذ ذلك اليوم كان كريم كلما غضب يتوقف، يتنفس ويفكر.